نو دا وروسته بیا د هجرت چې مکه فتح شو هجرت ختم شو بیا د مکې نه نو بیا مختلفه وه شابه دې نعرفه الا من هذا الوجه الحديث السني وبه قال حدثنا احمد بن عبد وبه قال حدثنا حماد بن زيد عن ثابت عن انس رضي الله عنه قال لما نزلت هذه الايه وتوفي بنفسك والله ولي بشان زينب بنت جحش جاء زيد يشكو فهم بطلاقها فسأمر النبي صلى الله عليه وسلم فقال النبي صلى الله عليه وسلم امسك عليك زوجك واتق الله هذا حديث حسن صحيح وبه قال حدثنا عبد قال حدثنا روح بن المجيد بن بحر شهر بن حوش قال قال ابن عباس رضي الله عنهما وعنهم نهي رسول الله صلى الله عليه وسلم عن اصناف النساء الا ما كان من المهاجرات قال لا يحل لك النساء بالنظر الذين قصدوا رشد بندشوي اذا كما يولد ببيان شوي دين فصل بندشوا ولا ان تبدل بهن من ازواج تام نشوا يوم بالطلاق وركي او بلا تعريف ذلك ولو عجبك فقلت الا ما ملكت يمينك من رجال وحن الله فدلكم المؤمنات وامرأة مؤمنة وابت نفسها للنبي وحرمت الذي بخي نلا ولا بيا جائز تمنى وعلى وقت بخي او دي قبلين خير دي وحرم كل ذات دين غير الاسلام اسلام كافرة على مدى مغلدين اهل الكتاب مستثنى لها بنور نصرها ثم قال ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وفي الآخرة من الخاسرين وقال يا أيها النبي إن أحللنا لك أزواجك التي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك إلى قوله خالصة لك من دون المشركين وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي كذلك بخي بغمرتها بغير مهرنا خالصة لك من دون المؤمنين نور خلي عقيدة باردات ممنوعي عقیب باقیدہ مہر مقرری کی نکاح کی بطاعت اذان او بخوتا بما قبل بالصبر الله تشوا وحرم ما سوى ذلك من اصناف النساء هذا حديث يوم كفات شوا اذا تمر قول قطعت يوم خذ ذلك بخير خير دي ونور بتبخ فلا خزينه كده بدي تو بدل ولك هذا حديث عدم انما عرف من حديث عبد الحميد بن بهرام سبيل احمد بن الحسن يذكر احمد بن حنبل قال لا باس بحديث عبد الحميد ورانا شهر بن حوشب وبه قال حدثنا ابن ابي عمر قال حدثنا سفيان بن عمرو بن عطاء قال قالت عائشه رضي الله عنها وعنهم ما مات رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى احل له النساء وهذا حديث حسن وصحيح. النساء سمعنا وهو كثير شو جبال الممنوع يحل لك وخذ راضي ولا ترتبخي بمهر استاخذ هذا شابه. وبه قال حدثنا عمر بن اسماعيل بن مجاهد بن سعيد قال حدثنا ابي عن بيان انس بن مالك رضي الله عنه قال بنى رسول الله صلى الله عليه وسلم بامرأة من نسائه فارسلني بدأت قوما الى الطعام فلما اكلوا ويقبلوا وخرجوا قال منطلقا وفيغمبر مبارك وفرمائل فدي حال کی جتلون جو قبل بیت عائشہ عائشہ کوٹے تک نفرآ رجلين اي هذا حجاب النزول كما نو زين بنت جحش جواليو كانوا خلق يروم الوليمين نقول تبدلنا الدخل لما خود الاسون ليك يدخل دسرت مريضا بردنا لكن ما كانوا تمثال دركشو كان لكن جهتر دوی خلقو کردی ماما دوی یا والی نزیر اقتدارا جو بل کردی داسی طریقا نو بولیمه لخلق رالن درست کی روڑے اوخوڑا نو نبی علیہ السلام او دیو صدری کا ساتھ باندې شو نو د حضور پاک په دا قانونو چې مالدیګر په پټول بیبیانو چکر لگاو نو لاړه د عائشې کوټې ته په بیبیانو ګرځېدل پاسې ده راولې ځان داسې کاو ځان یې تهیب د قیام کولې چې دا پاسې باغي پالنسې ده ادرې کسان یو ځای کې راځي چې دوه بل ځای کې راځي درې درې او دوه یو بل سره خبرې کولې یو په تاسې غوږې شو نو چې نبی علیہ السلام لاړو نو دوی بیا راغی دوی همغسې ناستو ګپې شپې لګولو نو حضور پاک بیا لاړو نو چې لاړل نو هغوی کوی شو نو وتل حضرت انس وایي ما ورته وویل چې د الله رسول هغوی وتل الله نو یې راغی د زینب کوټې ته نو یو شپې په دروازه درنه کړې او ما ویده ورپسې روانه وم او دې کې د حجاب آیتونه نازل شو نو زما او د زینب په منځ کې پرده راوغورځوله ورپسې جماله ناست ودوه خبرې کولې او ورسره هسې ناستو فقام رجلان فخرج فانزل الله عليه حاجته سره لاړ په بیبیانو وګرځېده دغه حاجت يا ايها الذين امنوا لا تدخلوا بيوت النبي الا يؤذن لكم الى طعام غير ناظرين انه في الحديث قصه على حديث حسن غريب حديث
حكم ده پیغمبر په حق جو عام دي. وروى ثابت عن انس رضي الله عنه هذا الحديث بالكونه وبه قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا اشهر بن حاتم قال ابن عمر قال حدثنا هنا بن سعيد عن انس بن مالك رضي الله عنه قال كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم فاتى بامرأتنا فسمع فإذا عندها قوم منطلق فقضى حاجته فاحتبسا ثم رجعوا عنده قوم منطلق فقضى حاجته فرجعوا قد خرجوا قال فدخل وألقى بيني وبينه سترا قال فذكرته لأبي طلحة قال فقال إن كان كما تقول لينزلن في هذا شيء قال فنزلت آية الحجاب. هذا حديث حسن غريب من هذا الوجه وابن سعيد يقال له الأصنع. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا جعفر بن سليمان الطبعي عن الجارية بن عثمان عن انس بن مالك رضي الله عنه قال تزوج رسول الله صلى الله عليه وسلم ودخل بآل بصرات بن سليم حيث فجعل في فقالت يا انس اذهب بهذا الى النبي صلى الله عليه وسلم فقل له بعثت بهذا اليك امي وهي تقرك السلام وتقول ان ذلك منا قليل يا رسول الله. قال فذهبت به الى رسول الله صلى الله عليه وسلم وقلت ان امي تقرك السلام وتقول ان هذا منا قليل فقال طعم ثم قال اذا فدعوا لي فلان وفلان وفلان ومن لقي فسمى رجالا قال فدعوت من سمى ومن لم يدع قال قلت انا ست رضي الله عنه قال كم كانوا قال سبحان قال وقال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم يا نسواتي بالتوني قال فدخلوا حتى امتلأت الصفة والحجرة. صفين مراد جمعة صفة او دا حجرين دا بيانات دا کور کوٹا اڈا کاشوا او یا صفة کی دی جل زینت پکور کے در نا یو جوڑ دے ہو کیا بسے فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يتحدث عشرة وليكن كل انسان مما يليه فاكلوا حتى شبعوا. قال فخرجت طيبة ثم دخلت طيبة حتى اكلوا كلهم. قال فقال لي يا انس ارفع قال فرفعت فما ادري حين وزعت كان اكثر من حين رفعت. وجلس طوائف منهم يتحدثون في طوائف ستوي طائف چکر لگون کی توي مزگار خاله itu cakari lagi nanti ya leka lekatan tawaif ya mandika tolo cakari leka no tawaif uzgar khe beri apa nama uzgar cakari leka unke danas tuha bi baiti rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa rasulullah sallallahu alaihi wasallam jalis wajhuhu muwalliyatun wajha'i min haidhi wa taqulu ala dewan tadaka nariwa maksud farda ne tadaka no فتقول على رسول الله صلى الله عليه وسلم فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم فسلم على نسائه ثم رجع فلما رأوا رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج رضوا انه قد تقولوا عليه فخرجوا كلهم وجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى ارى السترة ودخل وانا جالس في الحجر فلم يلبث الا يسير حتى خرج عليه وانزلت هذه الايات فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال الناس يا ايها الذين امنوا لا تدخلوا بيوت النبي ولكن إذا دعيتم فادخلوا فيها فانتشروا ولا مستأنسين حديث إن ذلك كان يؤذي النبي. قال الجواب قال أنس رضي الله عنه أحدث الناس هذا بهذه الآيات وحجبنا نساء النبي صلى الله عليه وسلم. هذا حديث حسن وصحيح وابن عثمان ويقال وابن دينار وابن أبا عثمان بصري وثقة من رجال الحديث رواه عنه يونس بن عبيد وشعبة وحباد بن زيد. وبه قال حدثنا إسحاق بن موسى الأنصاري قال حدثنا قال حدثنا مالك بن أنس عن نعيم بن عبد الله المجمري أن محمد بن عبد الله بن زيد الأنصاري وعبد الله بن زيد الذي كان يريد إلى أهل الصلاة رضي الله عنه وأخبره عن أبي مسعود الأنصاري رضي الله عنه أنه قال أتانا رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن في مجلس سعد بن عبادة قال له بشير بن سعد أمرنا الله أن نصلي عليك فكيف نصلي عليك؟ قال فسكت رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى ظننا أنه لم يصلوا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم قل اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ال ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. والسلام كما قال السلام عليكم ورحمه الله. وفي الباب عن علي وابي حميد وكان وطلحة بن عبيد الله وابي سعيد وزيد بن خالد ويقال ابن هادي وبريد رضي الله عنه. هذا حديث حسن وصحيح. وبه قال حدثنا عبد محمد قال حدثنا روح وباتا وابن الحسن ومحمد وحلاس عن ابي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم ان موسى عليه السلام كان رجلا حيا ستيرا ما يرى من جلده شيء يستحيان منه فاتاه من اتاه من بني اسرائيل. فقالوا ما يستر على حياة موسى عليه السلام.
فقالوا ما يصدر هذا التصدر الا من عيب جلدنا فرسول الله والوالد دنا فوجود يا قدرة توجد الانسان خصوصيتين فرسيدي وان آفة وان الله اراد يبرئه مما قالوا وان موسى على يوم وحده وقضى ثيابه على حجر ثم قتل فلما بلغ فليأتي بيمينه ياخذها وان الحجر عادت من ثوبه فأخذ موسى عصاه فضرب الحجر فقال يقول ثوبي حجر حتى انتهى الى ملئ من بني اسرائيل فرعوه يا ان احسن الناس خلقا واضربوا ما كانوا يقولون قال وقام الحجر قال سوره ولبسه وضرب بالحجر زرما بعصاه والله ان بالحجر لزما من فذلك قوله يا ايها الذين امنوا لا تكونوا كالذين اذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. هذا حديث حسن صحيح وحدث من غير وجه عن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. سوره سبعين. وبه قال حدثنا ابو بكر بن وهب بن حميد قال حدثنا ابو اسامه بن حسن بن حكم النخعي قال حدثنا ابو سبت النخعي عن براءة بن مسيك القرادي رضي الله عنه قال اتيت النبي صلى الله عليه وسلم فقلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم الا اقاتل من ألا أقاتل جهاد نصم أغشى أكبر إسلام دي شاك لدى قوم زمان جهاد نقوم قوم راك يولد جو مسلام شما فشابان جهادكم أقبل منهم بتوجه إسلام ذكر زمان قوم زمان يمن قوم تكون مسلمانان دي غرق شكي إسلام تشاك جهادكم نفأذن إيمان يحكمك في قتالهم أو ذي أمير العلماء فلما خرجت من عندي سأل عني ما فعل الغديفي جاء بنو غديف قبيله ولا كسشوا فروى ابن مسيك غديفي وأخبر أني قد سرت قال فأرسل في أسري زمان فقدمت أستاذ فردني فأتيته في نفر من فقال ادعوا القوم دعوة وتدعوت ورقا ومن أسلم منهم فاقبل منه إسلام تقبل تنام وجه المسلمان ومن لم يسلم فلا تعجل حتى أحدث إليك. أقول يا دامك وضمر قصوى جواب الرقم قال وأنزل دعوت له الورقة وأنزل في سبأ ما أنزل بها غاية البقرة شريف في سورة سبأ كنازل دي يوصل يا رسول الله سبأ سجل ما كان كذا لخذ سنزل لكبالي لزمكي نمي بعد لكوين نمي بعد لخذ نمي بعد سري نمي قال ليس بأرض ولا امرأة لا يوصله ولد 10 الناس بجيب بلا شيء ودعالهم فتيامن منهم 6 نشبك بچه يمن کی جند اختیار تيامن يمن کی وسيدة وتشاءم شام دلالة ذبين سلو فأما الذين تشاءموا شام دلالة يوزينهم لخموا وداقي قوم دلخم دبل قوم دبل زوية جزام نمو داقي قوم دجزام دبل زوينهم غسانو داقي قوم دغسان دبل زوينهم عاملو داقي قوم دعاملو وأما الذين هرج أغلش يمن كسارشوا ليونهم أزدو مداقي قوم أزدو دبل أشعرون وقوم أشعريين دبل حمير وقوم حمير دبل كندنمو وقوم كندوي دبل مزحج وقوم مزحج مزحج دبل أنمار نمو وقوم أنمار فقال يا رسول الله وما أنمار خدا نور بيجنم دانا بيجنم الذين أدخلت منهم قصعا أو بجيلا كأنمار شافون دي والقصيد مولانا سيد. وبه قال حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا سفيان بن عيينة عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا قال الله في السماء أمر ضربت الملائكة بين حتى يأخذ عن وزري وهل إذا كان بجيلا مرنا قرار وارد وزري ربي دقة سيوي خزعان بجنة وضو کرون کے لکه ما وی چې بچي مور نه خوراک غواړي د مرغۍ بچي وزاري وی کنه وی دغه سړي د خپل وزاري وی لقوله د قول د الله د وجنا ګور الله د قول ثابت شو كأنها سلسله د الله د قول داسې لکه زنجیر کې په تیګرا کاږي فإذا خدع عن قلوبهم او چې هيبت د فرشتو د دون ختم شي نو قال يوم ماذا قال ربكم الله سوې قالوا الحق قالوا لقصر المقدر قالوا فرشتيه وتوجي قال الحق الحق إليه وهو العلي الكبير والشياطين بعضهم فوق بعض والأمر يغلاكي شبته وبه قال حدثنا نصر بن علي الجهمي قال حدثنا يوم السنتين كتابك مع شياطين يوم الدباس الناس يغلاكي او بيوري الكاهنان والنجوميان قال حدثنا مامون الزهري عن ابن حسين عن ابن عباس رضي الله عنهما قال بينما رسول الله صلى الله عليه وسلم جالس
بنجم فاستنار فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما كنت تقولون مثل هذا في الجاهلية إذا رأيتموه قالوا كنا نقول يموت عبد توري ويشتري هذا كل شغلان بابا بيبي توري ويشتري أغيب إذا توري خديكنا شغلنا يموت عظيمنا يولد عظيما فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم تقولون شغل جديد والبدر يحدث فإنه لا يقام ده هذا دستورنا واشترك الشياطين بيولي الشياطين دقت اليوم بالنفاسية كما يقول الدولة دقت اليوم بالنفاسية أو برزان لطريق أو بريقتي بالأسبان بالغار وكيوي وليولي لكي يوم التدام مذاكرة في بلانكي وبلانكير والبريدا بكي أنا خبر جلا ونقولي روح الله نخي كنا نزيغ أولي يوم النفاسة نبقى آغا لنا بشهاب راشد نيا أقول قصة لي يوم خبر من عند الوزرسي أو يا في دوم رتيرة خبر يوم الدلان لرسول كنا شكله بيها شغل راشي نودي يوم خبر اللي من عند رسولي أنا أقول وجه الله ليوسي أو قارين تفرقي واجه تاجسون كهانت وغيرها كي فرقي واجه ما غوي بلان كيرو بباران كي جادا برشي نو أغاكار ودا فرشتون وريدي لي وشي كنا ندا غيوي رشتيا ودا فرشتون دا بيتا جدا شادين وريدي أبوشي تاغين سرسل درو بيوزي وقال بيقول بلان كيرو دي دا بيشن بينا وفرشي بلان كيرو دي نا وفرشي وإنه لا يقام لموت أحد ولا لحياته ولكن ربنا تبارك اسمه وتعالى إذا قضى أمرا سبح حملة العرش ثم سبح أهل السماء الذين يلونهم ثم الذين يلونهم حتى يبلغ التسبيح إلى هذه السماء ثم سأل أهل السماء السادسة على السماء الرابعة سمعة مسموعة ماذا قال ربكم قال ويخبرونه ثم يستغفرون لكل سماء حتى يبلغ الخبر عن السماء الدنيا وترتبط شياطين السماء فيقومون فيكذبون إلى أوليائهم فما جاءوا به على وجه فهو حق ولكنهم يحرفونه ويزيدون أخبروا dalam kabar معلومات تقليدها الأسمان ولا دبل الأسمان نعم هذا حديث على المصحف وقالوا يد الحديث عن سوريا علي بن حسين بن عباس رضي الله عنهما وعن رجال من الأنصار قالوا كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم سورة الملائكة وبه قال حدثنا أبو موسى محمد بن مثنى ومحمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة بن وليد بن غيداري أنه سمع رجلا من ثقيف يحدث عن رجل من كنانة عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال في هذه الآية ثم ورث الكتاب الذين صفينا استفينا من عبادنا كذا حضور باق أمتنا ومنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله قال هؤلاء كلهم بمنزلة واحدة وكلهم في الجنة هذا حديث غريب حسن. وهذا ذكر ابن عباس بري إذا ذوي جنات عدن يدخلونها بلاد وسلوا دور سر لگی ظالم لنفسه سر لگی أو دي وجهنا دور سر لگی. سورة ياسين وبه قال حدثنا محمد بن وزير الواسطي قال حدثنا إسحاق بن يوسف الأزرق سفيان الثوري عن أبي سفيان عن أبي رضي الله عنه سعيد الخدري رضي الله عنه قال كانت بنو سلمة في ناحية المدينة فأرادوا القبلة إلى قرب المسجد إلى قرب المسجد فنزلت هذه إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم فقال رسول الله إن آثاركم تكتب فلا تتخذوا. هذا حديث حسن قريب من حديث الثوري وابو سفيان والطريق الثاني وبه قال حدثنا حماد قال حدثنا ابو معاويه بن عمشر ابراهيم عن ابي ذر رضي الله عنه قال دخلت المسجد حين غابت الشمس والنبي صلى الله عليه وسلم جالس فقال النبي صلى الله عليه وسلم يا ابا ذر لا تدري اين تذهب هذه؟ قال قلت الله ورسوله اعلم قال بإنها تذهب فسألني اجازت قال فسجدك فيؤذن لها. كتبت سجده وجه الجبعة على الأرض أو دنوره جبهة نشتا أو نلافظ مكان لك تأخذ بديه خبر فريق في غنبر وصحابة الفيو نمرات السجود غاية التزرع لكن من سجد لكم انتهاء تقرأ كنوان قرأ الله تزاري قرأ الله تمحتاج لي لازم تبقى فخبر دائما أو إذا مراد يا خالد أروح تعالى إذا غوار لازم أو يا خالد إجازة وتكيك شابه وكأن قد قيل الله ارجع من حيث جئت فتبدو من مغربها قال ثم قضى وذلك مستقر لا وذلك مستقر الله وتيوافق شاهان قال وذلك في قراءة الله يرضي مستقرها دوار دينهم سورة الصافات وبه قال حدثنا أحمد بن عبد الضبي قال حدثنا المعتمر بن سليمان قال حدثنا ليس بن أبي سليمان عن هشام بن
مالك رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من دعا إلى شيء إلا كان موقوفا يوم القيامة لا أنه لا يفارقه وإن دعا رجل رجل ثم قرأ قول الله عز وجل وقفوهم إنهم قد ضروا ما لكم لا تنصرون وبه قال حدثنا علي بن حجر قال أخبرنا الوليد بن مسلم عن زهير بن محمد بن رجل عن العالية عن أبي بن كعب رضي الله عنه قال سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن قول الله تعالى وارسلنا إلى مجاهدين ويزيد قال 20 ألف على حديث وبه قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا محمد بن خالد بن عمرو قال حدثنا سعيد بن بشير قال حدثنا سمرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم في قول الله تعالى وجعلنا ذريته هم الباقين قال حامد وسالم ويعقوب قال ابن عيسى ويقول يا هذا حديث حسن غريب لا نعرف الا من حديث سعيد بن بشير وبه قال حدثنا بشر بن علي القدي قال حدثنا يزيد بن زريع عن سعيد بن ابي عروبه قتال الحسن عن سمرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال سامنا بن علي وحدثنا ابو الحبش ويا كتاب الرومي سورة الصاد وبه قال حدثنا محمود بن هلال وعبد المحمد المعنى واحد قال حدثنا ابو احمد قال حدثنا سفيان بن مشهر عن يحيى قال عبد الله بن عباس عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما قال من ذهب طالب وجاءت قريش وجاءه النبي صلى الله عليه وسلم وعن ابي طالب مجلس رجل فقام بجيد يمنعه ارجع المناكر جاء حضور الباق لرا قال وشكوه الى ابي طالب فقال يقول النبي عليه السلام ابو طالب تا يستعد ورنا مبرتن يذابويكا فقال يا ابن اخي ما تريد من قبل الصقوى لقوم سر اختلاف كي ويريد منه كلمة يو خبر مراتنا جملة معنى لغوي ما يتكلم به تدين طول عرب بيتابيش وتؤدي عجم بجزية ورفيتو كي مرغري نشي قال تريد كلمة واحدة يا هي كلمة واحدة قال كلمة أريد كلمة واحدة فقال يا عم قولوا لا إله إلا الله قالوا إلها واحدا أإلها واحدا أن نعبد إلها واحدا ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة فبدلك غدام لدرجة إن هذا إله اختلاف ضروري فنزل فيهم القرآن أصوات والقرآن للذكر بل الذين كفروا في عزة وغلبة العزة كبر عزيز غالب توي وشقاق اختلاف كيف غنبر سلام وما سمعنا بهذا في البلد لك مدهن هذا الاختلاف ولن اشتاق والبسيط وبه قال حدثنا ابو داود قال حدثنا يحيى بن سعيد عن سفيان بن عمش نحو هذا الحديث وقال يحيى بن عمارة وبه قال حدثنا عبد المحمد قال حدثنا عبد الرزاق عن بين ايوب عن ابي قلابة عن ابن عباس رضي الله عنهما وعنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اتاني ليله ربي تبارك وتعالى خوفك في احسن سوره فكل شكر احسبوا خيالكم وحضور الباب في فرمائي اذا كخوف ودل دخل السؤال في الله رسول ثابت قال كخوف غير متشكل كاري ايش خوف بيغمر عليه السلام دي بشكل ذا كميس علم بشكل ذا لبن احد كوا صاروخ بشكل ذا وجه وجهه كفو وكان نقول يجي يوسف عليه السلام ده بيان دي كسر تاخذ خوف لتدي او يا كتبه هنا تما ذهني بيان لي نصورت ذوي الاجسام قول خاص لي قال في سوره المساله كذا المساله شكل شخص سوره دي على وصف توي موصوف باليوم النجدي خو خير اشكال نشتا فقل غير متشكل قال فقال يا محمد صلى الله عليه وسلم هل تدري فيما يقتسم المال والعدل هذا فترة جمنائك مقاربين مسكي خبريك قال قلت لا فتنشتا قال فوضع يده أن لا يدكي خوضه وسيسر سكي أقول له صفات بلا كيفي يا فقل غير متشكل قال بين كتفي حتى وجدت برها بين الثديية إذ يا في نهري فعلمت ما في السماوات فأرسل إلى امرأة والذين أقول جملة أمور التي مراد شيء الله تعالى تمثيل مطالبة ولو فراشي أغني كل تسيدون بعد علم راغي الذين نفذ بين مراد النزول صدر يقول القرآن علم الذين نفذ إلى وحي انتظار وليكم يقول فأرسل علم والبسيشة قال يا محمد إغراق حقيقي ماذا تبار بارك كل لفظ رالي وأوتيت من كل شيء بل جلت شيء والبيشي والبسيشة قال يا محمد صلى الله عليه وسلم تدري بما يقصد الملأ
کفاره د ګناه دا عبادت منځ جمعې منځ دا کفاره او بل څه چې دی کفاره څه ته وایي مکث فی المسجد بعد الصلوات دې سره ګناه راځي کفاره مشعل الاقدام چې پیاده راشي دې سره ګناه راځي اسباق الوضوء فی المکاره ویلې مې ومن فعل ذلك عاش بخير ومات بقال من خطيئته كمن ولدته امه قال يا محمد اذا صليت فقل اللهم اني اسالك فعل الخيرات الذي غوام ذنيكو خير هغه چې الله موږ له غوړه کړی دی دغه وته خیرات وایي او تر د منکرات او منکر سره ناشنا سي الله منع کړی دی او حق د مساکین سره خو مال ته ولې توجه نه پیدا کیږي پیدا راته الله چې راته په خپل بندګانو د عذاب لري فتنه ما قبل کان تازان غیر مفتون فتنه قال والدرجات اقل درجه وخا اسم نعم في الكفارات وفي الدرجات فرشتي په درجاتو کې خبرې کوي درجات څه یعنی هغه اسباب چې هغه درجه خو اصلي فوړې ته وي هغه د مراتب العلا د حصول ذریعہ ده افشاء السلام اطعام الطعام وصلاه الليل والناس نيام شابه وقد ذكروا بين ابي قلابه وبين ابن عباس رضي الله عنهما في هذا الحديث رجل وقتله وقتل ابي قلابه خالد بن اجلاج عن ابن عباس رضي الله عنهما شابه ابو قلابه او د ابن عباس من كده خالد بن اجلاج شو اگر كده ابو قلابه بالذات سمع ابن عباس ثابت ده وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا معاذ بن هشام قال حدثني ابي قتل عن ابي قلابه خالد بن اجلاج عن ابن عباس رضي الله عنهما وعنهم ان النبي صلى الله عليه وسلم قال اتاني ربي بعد سوره فقال يا محمد صلى الله عليه وسلم فقلت لبيك ربي وسعدك قال فيما يقول ثم لولا قلت ربي لا ادري فوزع له بينك وبين حتى وجدت بغداد بين ثني قال ما بين المشرق والمغرب فقال يا محمد صلى الله عليه وسلم او کفارات دی او درجات دی او ټول دا نو خبره نو مته بیان کی ها فقلت لبيك وسعدك قال فيما يقول ثم لولا على كل الدرجات والكفارات وبين بين الاقدام الى الجمعه واسباغ الوضوء في المكروهات وانتظار الصلاه بعد الصلاه ومن يحافظ عليه النعاش بخير ومات بخير وكان من ذنوبك ولدتم هذا حديث حسن غريب من هذا الوجه وقد روي هذا الحديث عن معاذ بن جبل رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم بطوله وقال اني نعاش سود شوما معاذ هغه خو دوی چې په سترګو درش اول سینتون وی ترکیوي بیا سترګو درش معاذ نفس تستقل دروم شوم یو ورځ خوب راغی فرأيت ربي بأحسن سورة وقال فيما يفتزه الملأ الأعلى فبعد النزول كده يو حديث تو بعض کې نشتا تاسو یې کېستا وایي ها بعض کې او حاشيه كده نبي ولا مولانا وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا معاذ بن ابو هاني قال في سوره يحيى بن سعيد سفيان عن الأعمش نحو هذا الحديث وقال يحيى بن عمر حدثنا حد بندار قال حدثنا يحيى بن سعيد عن سفيان نحو عن الأعمش قال وفي الباب عن معاذ بن جبل بن عبد الرحمن بن عائشه عن النبي صلى الله عليه وسلم قلت بلا نسخه وبه قال حدثنا محمد بن بشار شبه وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا معاذ بن ابو هاني السكري قال حدثنا جابر بن عبد الله عن النبي كثير ناصر بن سلام عن النبي صلى الله عليه وسلم الرحمن بن عاشر القرمي انه حدثه عن مالك بن خالد الصدقي عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال حدثه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات غداة من صلاه الصبح حتى كنا الشمس ترجع مولدني يعني على خاطر قريب وها فخرج سريعا وقام بصلاه رسول الله صلى الله عليه وسلم اقامه تويها فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وتجاوز في صلاته فلما سلم دعا بصوته فقال لنا على مصابكم كما انتم ثم انزل الينا فقال اما اني ساحدثكم ما حبسني عنكم الغداة اني قمت من الليل فتوضأت وصليت ما قدر لي من عبد في صلاتي وما ذكر الشيء وما كل شعب الديان فاذا بربي تبارك وتعالى في اصل سورته فقال يا محمد صلى الله عليه وسلم قلت ربي لبيك قال بما يقسم ولولا قلت لا ادري ربي قال ثلاثه قال فرايت وضعته بين كتفي قال قد وجدت انا مني بين ثديا فتشكى لي كل شيء وعرفت قال يا محمد قلت لبيك ربي قال بما يقسم ولولا قلت بالكفاره قال ما كنت قلت مشي الاقدام الى الجماعه والجلوس في المساجد بعد الصلوات واسباغ الوضوء في المكروهات قال ثم بما قلت اطعام الطعام ولين الكلام وسلام والناس يوم فقال قلت اللهم اني اسالك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وان تغفر لي وترحمني واذا اردت فتنه في قولك فتوفني خيرا وافتوني واسالك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقرب الى حبك قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نحب القدر دا صفت رسوها دا خلق تقوى تعلموها دانا بكويك شابه قال ابو عيسى هذا حديث عن سعيد محمد بن اسماعيل هذا الحديث وقال هذا صحيح وقال هذا صحيح حديث الوليد بن مسلم بن عبد الرحمن بن
يزيد بن جابر قال حدثنا خالد بن الجلال قال حدثنا عبد الرحمن بن عائشة الحضرمي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكر الحديث وهذا غير محمول هكذا لكن الوليد بن حديث عبد الرحمن بن عائشة قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم وروى بشر بن بكر عبد الرحمن بن يزيد بن جابر هذا الحديث بعد الاسناد عبد الرحمن بن عائشة عن النبي صلى الله عليه وسلم وهذا صحيح عبد الرحمن بن عائشة لم يسمع من النبي صلى الله عليه وسلم سورة الزخرف او دا په بعض نقول کې دا حدیث دا وعذاب بالاطراف او په بعض کتابونو کې ترمذی ته منسوب کړی دی. شابه سورة الزمر وفيه قال حدثنا ابن ابي عمر قال حدثنا سفيان محمد بن عبد النبي قال قبل عن يحيى بن عبد الرحمن بن حارث بن عبد الله بن زبير بن ابي رضي الله عنه قال لما نزلتم بينكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون قال سفيان جمع نشي کوله خدا بانے مانے اور درو کہ وہی صورت کا خصومات دے. ہاں قال زبير يا رسول الله صلى الله عليه وسلم تكرر علينا الخصومة بعد الذي كان بيننا هذا خصومات جمع آخرت کے بابی کا نبی بنعم ان الامر اذا لشدید مظلوم مقام خال علم در خصومت کی اتاما بین ظلم پر اللہ تبع محقی کی. ہاں وبه قال حدثنا سخت سزا نہ ملاوی دل تقبیر دنیا قاضی دا پیش گئی التوجات پیش گئی الله تعالى. وبه قال حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا حبان بن هلال وسليمان بن حرب وجاج بن هاني قال حدثنا حماد بن سلمة عن ثابت بن اشعري بن حوشب عن اسماء بنت يزيد رضي الله عنها قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأ يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم لا تقنطوا من رحمة الله ان الله يغفر الذنوب جميعا ولا يبالي. هذا حديث حسن غريب لا يعرف الا من حديث ثابت بن اشعري بن حوشب. وبه قال حدثنا بطان قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا سفيان قال حدثني مسلم وسليمان بن بشر عن سليمان بن بشر ابراهيم عن ابي بن عبد الله رضي الله عنه قال جاء يهودي الى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا محمد ان الله ينزل السماوات على جبال پبلک ہوتا زمکہ پبلک ہوتا مخلوق پبلک ہوتا زمکہ نہ علاوہ دا غلون نہ دے ثم يقول انا الملك نو خاند النبي عليه السلام ولي ذكر السرير خبره التوراة ترك ولا غير محرم خبره حتى بدت نواجد ونخكاري مراد نسشي له اغا مبالغه ذلك قال وما قدر الله حق قدره ذا سورته وي وما قدر الله حق قدره والارض جميعا قبضته يوم القيامه والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. وبه قال حدثنا بكار قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا قتيبة بن ياسر منصور بن ابراهيم عن عافية بن عبد الله رضي الله عنه قال وذكر النبي صلى الله عليه وسلم تعجب وتصديق وبه قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال حدثنا محمد بن صدق قال حدثنا ابو قتيبة عن طيب بن سائب عن ابي الدحان بن عباس رضي الله عنه قال مر يهودي للنبي صلى الله عليه وسلم قال له النبي صلى الله عليه وسلم يا يهودي حدثنا فقال لي فتقول يا ابا القاسم اذا وضع الله السماوات على هذه والارضين على هذه والماء على هذه والجبال على هذه وسائر الخلق على هذه واشار محمد بن صدق وجعفر بخنصره اولا ثم تابع حتى بلغ الامام وبدل الله عز وجل وما قدر الله حق قدره. هذا حديث حسن غريب صحيح عن عبد الله بن ادم وجه بدل اسمه يحيى بن مهلبي ورايت محمد بن اسماعيل روى هذا الحديث عن حسن بن شجاع محمد بن الصدي. وبه قال حدثنا ابن ابي عمر قال حدثنا سفيان وقال بن عقيل وفي ابي سعيد الخدري رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كيف انا اقول التقم خلق مانڈلے لقمہ خلق مانڈلے صاحب دقرن جدرافیل علیہ السلام دے القرنش پیلیرا وحنا جبهته تندیه پر آخکتا کڑے واصغى سمعه وجه اللہ تمایل کڑے انتظار کئی ان یقبا قد ان یلبقا اجماع تبا حکم گئی کی بکی ہوا تو بیان کو ہو یعنی سر قیامت دین نزدے نسن خوشحال شد او قیامت نماح کی ولی خفاو قیامت نماح کی وکو پر پریدی پیغمبر رسول دین بخاتمه شابته قال المسلمون وكيف نقول يا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال قل حسبنا الله ونعم الوكيل وتوكلنا على الله وربما قال على الله توكلنا. هذا حديث حسن. وبه قال حدثنا احمد بن مني قال حدثنا اسماعيل بن ابراهيم قال حدثنا سليمان التيمي عن سمع اجري عن بشر بن شراب بن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه قال اعرابي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم والسور قال قر ينبغ فيه. هذا حديث حسن انما قلنا حديث سليمان التيمي. وبه قال حدثنا ابو هريره قال حدثنا عبد بن سليمان قال حدثنا محمد بن عمرو قال حدثنا ابو سلمة عن ابي هريره رضي الله عنه قال يهودي في سوق المدينه والذي استمر كلام رديكو بزمان قسم فاغدار استفى موسى على البشر موسى نے بڑول بندگان فضیلت ورکړي
يو سړي لاس پورته کړ د انصارو وسک بها يهودي په سپېړه وو بتقول هذا وممكن زموږ پیغمبر دی نو بشر کې خو هم داخل شوی باغې فضیلت ورته یهودي راغلی حضور پاک ته شکایت فقال زمن بخف السور دا مې ویلو کنه کوم وخت کې بدن اول شي دا درې مشپې له قیامت په میدان کې محشر کې نو خلک به بېهوشه دا به او دې وخت کې به الله عرش او تجلی وکړي وسائق من في السماوات ومن في الارض ټول دې مراد دي هغه ته آسمانونو ځمکه نشته مراد دې ټول خلق دي الا من شاء الله الله تعالی ثم نفخ فيه اخرى بیا به خلق هوش کې راشي پیدا هم قیام ينظرون لومبه بل سر پورته کوم پیدا موسی ناګانه موسی به وینو نیول کې به خپل قواعد عرش فلا ادري ارفعنا سقبلي اذا ما ما کې سر پورته کړی دی فضیلت جوړی شو او کله هغه جانه چې الله مستثنا کړي الا من شاء الله یلکه پوهیږئ څنګه بل دی راځي عقیده دور سره په ټول کې دې په هوښ او د دې هوښیان الله ساته نو ګوره موسی له فضیلت دی نو هغه وی استفاع علی البشر نو ټکی ویلي دي کلی افضلیت نشته جزئي شته کنه ورپسې جواب ومن قال انا خير من يوسف متفق انا من قال انا غیر پیغمبر مراد دی دغه تصاویر ډیر غوړه شي خدای یونس ته پیغمبر نه نشي غوړه کېږي کته وی یونس علیه السلام او د مې ګړه ته تلو الله سخت را نیولیو نو هغه ما تاسو ته ویلو چې د حسنات الابرار سیئات پیغمبر معمولی خبره خلاف الاولا باندې موافقه کوي خلاصه جو خبره وبه قال حدثنا محمود بن غيلان وغير واحد قال حدثنا ابن قتيبة قال حدثنا سوري قال حدثنا ابو اسحاق عن الاغرى حدثه عن ابي سعيد وابي هريره رضي الله عنهما وعن النبي صلى الله عليه وسلم قال ينادي مناد لكم ان تحيوا ولا تموتوا ابدا. جمدی به ملکه به معنا او تاسو باندې شر وګړي نو بیماری کې بنا او تاسو باندې شر ځوانان اراده ونو او بڑا کې بنا او تاسو باندې مدونو کې اراده او تاسو تکلیف کې بنا دې چې ها فذلك قوله تعالى وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون. عمل سبب دې کنه سبب مرضي نور هو جنات الله فضل ذاته وروى ابن المبارك وغيره هذا الحديث عن الثوري ولم يرفعه وبه قال حدثنا سهيل بن نصر قال حدثنا عبد الله بن مبارك عن قصة بن سعيد عن ابي بن ابي عمرة عن مجاهد قال قال ابن عباس رضي الله عنهما وعنهم اتدري ما صوت جهنم قال قلت لا قال اجل والله ما تدري حدثتني عائشة انها سالت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن قوله والارض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه قالت قلت فان الناس يومئذ يا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال على جسر جهنم وفي الحديث قصة وهذا حديث صحيح غريب من هذا الوجه. سورة المؤمن وبه قال حدثنا بندان قال حدثنا عبد الرحمن المهدي قال حدثنا سفيان المصري والاعمشي عن زر عن يسير عبد الرحمن عن النعمان بن بشير رضي الله عنه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول الدعاء والعبادة ثم قال وقال ربكم ادعوني استجب لكم. او تدعون بهترين عبادة بالكم دي إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخلين. هذا حديث حسن وصحيح. سورة السجدة وبه قال حدثنا ابن ابي عمر قال حدثنا سفيان عن منصور عن مجاهد عن الامام عن مسعود رضي الله عنه قال يقسم عند النبي ثلاثة نفر قريشيان وثقفيين وقريشي قليل في الخير شرط چې دوه قریشي او ثقيف والو او دوه ثقيف یو قریش والو یوې زمو قليل دې له پوهه ده لکه پوهه نه او کثیر شحن بدونه دخيل واز کړي یعنی خاصان داګان ما قالوا فقال احدهم ترون الله يسمع ما نقول فقال لا رب يسمع چې موږ ته خبرې کولې اوري ابل تو يسمع جهرنا اذكارك هو بيقول ولاش ما ينبهنا ابل بنا اذا مذكار اوري چې موږ سره شتانا یعنی موږ یې نینو یا په پټي ما اوري وقال الاخر ان كان يسمع اذا جاءنا فهو يسمع اذا اخبرنا فانزل الله عز وجل ما كنتم تسلمون يشرع عليكم سلام الله مولى خدا انده ابونا بدر باندې کوي انا چې الله نه پټه وبه قال حدثنا حنان قال حدثنا ابو معاويه بن بشر قال ابن عبد الرحمن بن يزيد قال قال عبد الله رضي الله عنه قلت وتدرى من سائر الكوكب وجاءت ثلاث من كثير شحوم من بطون وقال في قلوب قريش وخدنا وتقفيان وتقفين وخدنا وقريشيان اتكلم بكلام زماني يا قريشي زماني سمع فيان يا ذا زمين ثقفي وزماني ذا قريش بلدي فقال احدهم فتقول عن الله يسمع كلامنا هذا ولا رتنا جملة من جوابنا إن إذا رفعنا أصواتنا سمعوا وإذا لم نرفع أصواتنا لم يسمعوا فقال الآخر إن سمع منه شيئا فسمعوا كله. قال عبد الله رضي الله عنه فذكرت ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم فأنزل الله ما كنت
منتظرون ان يشهد عليكم سمعكم ولا ابصاركم ولا جلودكم الى قول واصبحتم من الخاسرين. هذا حديث حسن به. قال حدثنا محمد بن غيلان قال حدثنا وكيل قال حدثنا سفيان النعمشي عن عمارة بن عمير عن روح بن ربيعة عن عبد الله رضي الله عنه وعنه نحوه. وبه قال حدثنا ابو حفص عن المالي قال الناس قال حدثنا ابو قتيبة سلم بن قتيبة قال حدثنا سهيل بن ابي حرب المطوعي قال حدثنا ثابت البناني عن انس بن مالك رضي الله عنه وعنهم ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا قال الناس ثم كبر اكبرهم ومن مات عليه فهو ممن استقام. هذا حديث غريب على رسول الله. तो कम लेके قد قال الناس ثم كبر اكثرهم ومن مات عليها يتوب اسلام بعد مرشو وهو من استقام. هذا حديث غريب لا نعرف الا من هذا الوجه. سمعت ابا زرعه يقول رواه عفان عن عمرو بن علي ومدق عمرو بن علي وابن متبرد بس بكم ولا ناس.